صباح الخير عليكم ومرحبا بكم سور لاشين يوتيوب لا بيل اسيت دي زد. راني معكم اليوم باش نديرو اون غوسيت تاع صبيحتين بالبطاطا. كيما راكم تشوفوا سي اون غوسيت انديان، يجوا بزاف بنان، يجوا يقرمشوا وحينسيوكم يعني في لي فريت وينسيو ولادكم في لي فريت تالمون بنان بزاف. واش عندي لهنايا؟ عندي 3 حبات بطاطا، يكونوا كبار ماشي كبار بزاف، ما يكونوا كبار موين. فوالا دي بوم دو تير موين. فوالا عندي دي زيبيس لهنا، عندي شويه فلفل كحل، عندي هذا كمون، دونك بافغ نوار، كومان، عندي كوري، وعندي هذا كوريوندر مولو دونك قزبر مرحي، وهنا عندي بابريكا فلفل عكري. عندي المعدنوس هنا لا كونتيتي واحد يدير كيما يحب. واش نديرو اون بروميير؟ نحكمو نبداو نديرو لي زيبيس ديالنا بالواحد. فوالا نجي ندير شويه تاع فلفل الكحل. فوالا كيما قلت لكم عندي 3 حبات بطاطا. هنايا كنت غليتهم بقشورهم، نقيتهم ورحيتهم. فوالا ما رحيتهمش يعني عبصتهم بهذا لو بريس بيوري. اللي ما عندوش ان بريس بيوري يعبز بالفرشيطه هكذا كي يكونوا سخونين باش يترحاو فاسيلمون. اي لي تري امبورطون واحد يغلي البطاطا بالقشور. فوالا عندي هنا شويه كمون دونك دو كومان، وعندي كوري، نزيد شويه كوري، نقولوا نص مغرف تاع قهوه، دونك اون دومي كويار كافي. ونزيد لهم القزبر. هاوليك لي زيبيس ديالي راني درتهم هنايا. نزيد ندير بابريكا كيف يعني فلفل عكري نص مغرف هكذا. نزيد نجيب المعدنوس ديالي نديرهم كامل ونخلطهم. اونتر طون انا راح نوجد معكم ان ميلونج، دوك نشوفوه كيف هو اللي راح يمد لو سكري لهاد البطاطا ديالي باش تجيني كيما قلت لكم كروستيونت. واش راح ندير لهنايا في طنجره ولا في كاسرونه؟ نحكم كيما قلنا عندي 3 حبات بطاطا، دونك pour chaque حبه بطاطا pour chaque pomme de terre يعني لكل حبه بطاطا ندير لها مغرف هكذا تاع دقيق. هذا دقيق عندي دقيق نورمال، دقيق فام ولا دقيق مويا او شوا. دونك كل حبه بطاطا ندير لها حبه تاع دقيق هكذا كيما راكم تشوفوا، وندير لها بون مغرف هنا مغرفه تاع زيت. فوالا الزيت باش نقليو فيه الدقيق ديالنا. اي اونتر طون نزيد ندير هنايا 3 مغارف كيف تاع الماء. دونك اذا فهمتوا شاك بوم دو تير كل حبه بطاطا ندير لها مغرف تاع ماء ومغرف تاع دقيق، ونقليهم في شويه زيت. نديرو مغرف تاع زيت، نحط لو ميلونج ديالي هكذايا نحرحرو، وراح نحطو فوق النار باش شغل راح نطيبو، راح نحمصو شويه. هاو الدقيق ديالي لهنايا كيما راكم تشوفوا فيه. فوالا راهو واجد شغل ولا لي كوم اون بات. فوالا ونسيي هنايا نعبزو ونحلو بالمغرف هكذايا. فوالا كيما راكم تشوفوا هاوليك الدقيق ديالي ابخي ما يكون يبس لي شويه نجي نفتتو هكذا ونعاود نحلو سوا بيدي هكذا كي يبرد شويه، سينو افيك اون كويير ولا افيك اون فورشيت. فوالا نسيي نحلو كامل هكذا نفتتو باش نزيدو البطاطا ديالي. فوالا هكذا ونجي نحطو نزيدو البطاطا هكذا. راني زدتو نجي نعجن مليح البطاطا ديالي بيدي باش يتخلطوا كامل لي زانغريديون كيف. هاهم راهي واجده هنا بخي ما كنت بيان خلطهم. نجي ناخذ اون كونتيتي هكذا نعاون روحي بالزيت. فوالا ندير شويه زيت في يديا باش نقدر نخدم فاسيلمون. نحكم لي كروكيت بلوتو البطاطا ديالي ونسيي نحلها هكذا كيما راكم تشوفوا سو فورم دو بودان، نرققو كيما
نحب ونطول ونديرو في الطول تانيت كيما نحب. هكذا هامليك لي بودان دياولي. نجي ندير ان دوزيام بودان كيما قلت لكم. اذا شفتوا بزاف البطاطا تلصق لكم في اليد ندهن شويه يديا بالزيت. فوالا نقدر نخدم كيما نحب. هامليك هنايا كيما راكم تشوفوا نجي نحط وحده قدام الاخرى باش نقيس عليهم هكذا باش يجوني شابين براتيكمون كامل لا ميم لونغور. سي يرقوا لو بودان ديالكم لو ماكسيموم قد ما تقدروا. ماشي رقيق تاني بزاف حتى ابخي ما تقدروش ترفدوه. مي دو فاصون اسكو يجيني رقيق باش يكون بيان مقرمش ابخي كي نطيبوه. انا راح نكمل هاد لا كونتيتي اللي راكم تشوفوا فيها. نحكم لي بودان دياولي كامل نحطهم كي نكملهم نحطهم في الكونجيلاتور ان مومون قبل يعني مينيموم هذا كي يكون مزروبه فريمون ايتو نحطهم في الكونجيلاتور ان كاردور هكذاك لو طون لي يشدوا روحهم شويه اي اونتر طون يجوني ساهلين في القليان. هنا ابخي هاد صبيعتين ما خليتهم في الكونجيلاتور. انا راهم براتيكمون تكونجلاولي. خليتهم ان بو بلو دو زور. دونك واش نجي ندير لهم هنا كيما راهم هكذا نجي نديرهم في لا فارين ونقليهم هكذا. نجوزهم في لا فارين من كاع لي كوتي. نخبطهم شويه باش نحي هذاك ليكسي دو فارين ومن بعد نقليهم في الزيت. يسمى الزيت فريمون تسخنوها بيان وكي تبداو تقلو ما ديروش اون غراند كونتيتي في المقله باش ما تبردش الزيت وما ينحلو لكمش في لا كويسون. كي يكونوا كونجلي هكذايا يعني كي ديروهم بيان في كونجيلاتور راهم يشدوا روحهم ويعاونوكم في الخدمه. انا باش نقليهم راني حطيتهم في الزيت يكون يعني بون كونتيتي تاع الزيت باش نقدر نقليهم وما ديروش بزاف اون ميم طون باش الزيت ما تبردلكش وطيب لكم فيت في بلا ما يتحلوا لكم في القليان. فوالا هامليك صبيعتين تاع البطاطا على الانديان بالطريقه الهنديه راهم واجدين. فوالا هنايا درتهم افيك لا صوص ميزون اللي كنا وجدناها ديجا من قبل. وهنايا راني دايرتهم افيك اون سامبل صوص باربيكيو تاع لو كوميرس. يجيو بزاف هايلين يقعدوا مقرمشين. يفو جوست واحد ياكلهم جوست يعني اللي سير ديريكتومون ابخي ما يقليوهم باسكو اذا بردوا راح يولوا طريين. فوالا راكم تسمعوا في الصوت. فوالا يجوا فريمون هايلين ان شاء الله تسيوهم. قلت لكم هادوما راح ينسوكم في لي فريت وينسوكم في لي كروكيت تاع كروكيت دو بوم دو تير. فوالا هذه هي لا روسيت ديالنا تاع اليوم. ان شاء الله تسيوهم et j'attends un retour par rapport لهاد la recette. يعطيكم الصحة يا bientôt ان شاء الله.